السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من قناة تكتيكان وتحليل مباراة ريال مدريد وريال سوسيداد. مباراة فيها تفاصيل كتيرة جدا، والفيديو ده مليان تكتيك في تكتيك. فلو انت بتحب التكتيك هات مشروبك المفضل، سواء بقى قهوة او عصير او شاي، وطفي اللمبة وركز معايا. بس قبل ما نبدأ الفيديو وندخل في تفاصيل، على طول بسرعة اعمل لايك للفيديو، ولو انت متابع جديد اعمل سبسكرايب للقناة وفعل الجرس علشان توصل لك الحلقات اول باول. يلا بينا بسرعة علشان ندخل في التفاصيل. ريال سوسيداد بدأ المباراة بالشكل 4-2-3-1، وريال مدريد كالعادة في الفترة الأخيرة مع زيدان بالرسم 4-3-3. وعلى أرض الملعب من دون الكرة الريال كان بيدافع بال4-1-4-1. نبدأ بأول مشكلة عند ريال مدريد من دون الكرة لما بيحاول يطبق الضغط العالي في ملعب ريال سوسيداد. هنا تمريرة بنزيما مش بيضغط، وهنا فينيسيوس مش بيضغط، كمان خامس مش بيضغط، فبالتالي هنا لاعب سوسيداد هيستلم الكرة وبعدها هيبدأ يمرر ويروح لملعب الريال. بنشوف هنا مع بعض الريال في وضعية الضغط في بناء هجمة ريال سوسيداد. بتلاحظ انه لاعبي الريال كل لاعب مع لاعب، ولكن اللعيبة واقفة ولكن مش مركزة، مش شرسة في عملية الضغط، مش فعالة. ولذلك هنا هنشوف هنا كارفخال بيحاول يضغط، هنا لاعب سوسيداد هيمرر الكرة بعدها هيستلم. هنشوف هنا مع بعض الناحية الثانية لما مارسيلو هنا ترك خامس رودريجيز وترك فينيسيوس جونيور، سمح لزيادة عددية للاعبي سوسيداد ب3 ضد 2، ولذلك هنا هيطلبوا الكرة وبعدها هيبدأوا هنا موقف 3 ضد 2. خامس هيصعد مع لاعب سوسيداد، أصبح هنا 2 ضد 1 على فينيسيوس، بعدها هيمرر الكرة وهيصعدوا، وتمريرة عمودية كسر الخطوط هتضرب ضغط لاعبي الريال الستة أو 7 لعيبة. وهنشوف هنا سوسيداد بيتحول هجوميا ببساطة شديدة جدا في ملعب ريال مدريد، زي ما احنا شايفين هنا 3 ضد 2 وبعدها هنا أصبح 2 ضد 1. فهنا في مشكله كبيره جدا عند الريال في عمليه الضغط، ولازم يشتغل عليها زيدان في الفتره القادمه. هتكلم عن نقطه مهمه جدا لاحظتها على لاعبي ريال مدريد مع زيدان، انه لما الريال يكون واقف في ملعبه والخصم بيستحوذ على الكوره والخصم بيحاول يعمل تمريره في انصاف المساحات او في عمق الملعب بجانب كاسميرو، بيخرج دايما قلب دفاع او ظهير من لاعبي الريال. على سبيل المثال في اللقطة دي بيخرج راموس للضغط وينقض على حامل الكرة. هنا بتكون نقطة إيجابية لو راموس افتك الكرة والريال تحول هجوميا بعد الافتكاك، وبتكون نقطة سلبية لو الخصم قدر يتعامل مع الموقف بصورة كبيرة جدا، مثلا انه اللاعب يستلم الكرة ويراوغ راموس او يراوغ ايا كان اللي هيخرج له وينقض عليه، وبالتالي يستغلوا المساحه اللي هتتوفر هنا. فعلى سبيل المثال في مساحه هنا ما بين مارسيلو وما بين فاران. هنا الحاله الثانيه بنشوف بيخرج فاران للضغط على اسحاق، فبالتالي بتظهر مساحه ما بين كارفخال وما بين راموس. مارسيلو بيحاول يرجع بسرعه وفيدي فالفيردي هنا بيغطي بعد كارفخال، فبتظهر مساحه خلف كارفخال اللي بيتقدم للضغط على مارتن اوديجارد، وبالتالي هنا بتظهر مساحه ما بين فاران وما بين فيدي فالفيردي. نفس الفكره بيخرج راموس علشان يغطي المساحه اللي تركها مارسيلو، وايضا كروز بيغطي المساحه اللي تركها مارسيلو في الارتداد الدفاعي، فبالتالي بتتسع الفجوه ما بين فاران وما بين توني كروز. الحقيقه فريق سوسيداد قدم مباراه ممتازه جدا، سواء على الاستحواذ على الكرة أو من دون الكرة والضغط العالي والضغط المميز والارتداد السريع. بنشوف هنا على سبيل المثال الضغط العالي من لاعبي ريال سوسيداد، ولكن بالمقابل هنا الريال كان بيحاول يخرج بمساعدة أحد الأظهرة. لو الكرة في الجهة اليمنى كنا بنشوف كارفخال بيدخل للعمق وبيحاول يساعد مع توني كروز وكاسميرو علشان يخرجوا بالكرة. في الجهة اليسرى كنا بنشوف توني كروز بيفتح على أقصى الخط مكان مارسيلو، في حين مارسيلو هنا بيكون قلب دفاع ثالث مع فاران ومع راموس لمساعدتهم على الخروج بالكرة. وهنا بالفعل هنا مارسيلو بيخلق زيادة عددية وبيساعد زملائه، هنا أصبح موقف 2 ضد 1، فهيبدأ يخرج بالكرة من المناطق الخلفية. هنا حالة كمان من الشوط الثاني
بتوضح نفس الفكره، وهو تمركز مارسيلو في للداخل علشان يطلب الكره ويحرر زملائه من الضغط العالي لفريق سوسيداد. كان واضح الحقيقه من تمركز رودريجيز وحركته في الملعب انه زيدان كان عايز يقوم بنفس الواجبات اللي كان بيقوم بها اسكو، وهو انه يتواجد رودريجيز في كل مكان متواجد فيه الكره ويخلق زياده عدديه للاعبي الريال اثناء استحواذهم على الكره، ولكن من دون الكره كان بطيء في الارتداد الدفاعي وما كانش شرس في عمليه الضغط، ما كانش ذكي في عمليه الضغط، ما كانش عنده الحيويه بعكس اسكو. ولذلك فالريال بوجود خامس رودريجيز مع فينيسيوس جونيور مع وجود كريم بنزيما هيواجه مشاكل كبيره جدا ايضا لو شارك في نفس التشكيل مارسيلو، لانه اصبح عندك 4 لعيبه سيئين جدا في الارتداد الدفاعي وسيئين في الواجبات الدفاعيه، خصوصا لما يتعلق الامر بدون الكره. هنا هنشوف رودريجيز كان دايما لاعب رابع في وسط الملعب مع كاسميرو وتوني كروز وفيدي فالفيردي، هنا متواجدين الاربعه. وهنا الحلقه الثانيه اللي بتوضح تواجد رودريجيز على اقصى الخط في الجهه اليمنى بيقوم بادوار الجناح، والحقيقه ما كانش جيد جدا على مستوى اللعب على الخط، سواء في النواحي الهجوميه والسرعات اللي بتتطلب من هذا المركز او النواحي الدفاعيه والعوده مع كارفاخال. وهنا بنشوف فيدي فالفيردي هو اللي بيتواجد بين الخطوط لطلب الكره، ولكن فاران طبعا هيمرر لناحيه رودريجيز. هنا حاله كمان بتوضح تمركز خامس كمهاجم وهمي، او انه نقول هو راس الوسط الدايموند اللي هو يكون صانع اللعب في ال4-3-1-2. معظم الوقت السوسيداد من دون الكره كان بيقدر يغلق المساحات في طول الملعب وبيرحل مع الكره بشكل جيد جدا، ولذلك فريق مدريد كان بيتجه للتمرير المعاكس في الجهه الخاليه من اللعب. على سبيل المثال هنا سوسيداد بيتجه ليمين الملعب، فهنا راموس هيمرر عكس لاعب سوسيداد عند كارفاخال في الجهه اليمنى. هنا حاله كمان بتوضح تمركز سوسيداد بطول الملعب بشكل جيد جدا، بيقفلوا العمق، ولذلك فريال مدريد كان بيلجا للتمرير الطولي خلف احد الاظهره، وهنا هيمرر عند فينيسيوس جونيور. وهنا حاله كمان بتوضح نفس الفكره. ولما نروح لتحليل فريق ريال سوسيداد من دون الكره، فالفريق كان مميز جدا في الضغط العالي، خصوصا كان بيطبق الضغط لما تكون الكره متجهه لاحد الاطراف علشان يقلل خيارات التمرير ويقلل زوايا التمرير ومساحه الخروج بالكره من لاعبي الريال. هنا زي ما احنا شايفين كل لاعب من سوسيداد مع لاعب من الريال. وهنا حاله كمان في الجهه اليسرى بتوضح نفس الفكره، واللعب بخطوط متقاربه وخط الدفاع الاول على دايره المنتصف لتقليل المساحات بين الخطوط. وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس شراستهم في الضغط العالي واجبار لاعبي ريال مدريد على التمرير الطولي. من اهم ما يميز فريق ريال سوسيداد انه مش دايما بيضغط في ملعب ريال مدريد، لا، كان بيضغط اوقات في ملعب ريال واوقات بيتواجد بالقرب من دايره المنتصف بخطوط متقاربه، واوقات كان بيرجع للخلف. زي ما احنا شايفين بيدافعوا في مناطقهم الخلفيه ككتله واحده بال10 لعيبه، نظام كومباكت مميز جدا لتضييق المساحات على لاعبي ريال مدريد. ايضا ريال مدريد لما بيخسر الكرة في ملعب الخصم اللعيبة كانت بترتد ببطء، ولذلك كانت بتظهر مساحات بين الخطوط. المساحات دي كان من خلالها بينطلق سوسيداد في تحولاته باللعب المباشر، تمريرة والتانية ويلاقي نفسه في ملعب ريال مدريد. هنا حالة كمان بتوضح الفجوة وفي المساحات ما بين خطوط لاعبي ريال مدريد، ما بين خط الوسط وخط الدفاع، تمريرة مباشرة على طول اللاعب هنا بيخلق موقف 2 ضد 1 وبعدها بيتحولوا في المساحات والشوارع اللي موجودة في ملعب ريال المدريد. ولما نروح لهدف كريم بنزيما فالكل اشاد بكريم بنزيما واشاد بالهدف وانشغل بالقرار التحكيمي، ولكن الحقيقه اللي يحتاج الاشاده بصوره كبيره جدا في الهدف هو كارفاخال اللي كان متواجد بين 3 لعيبه وقدر يسيطر على الكره بشكل جيد جدا وياخد اللاعب في ظهره وبعدها لف بجسمه علشان يبقى الموقف 1 ضد 1. تخيل ان الكره هنا عملها كارفاخال، عمل العرضيه من على خط الركنيه، يعني عملها بشكل مميز جدا ازاي ما تعرفش. في الحاله دي كان كريم بنزيما داخل المنطقه بياخد معاه قلوب دفاع سوسيداد وبيوفر هنا المساحه لتوني كروز على دايره ال 18 وايضا هنا فينيسيوس جونيور، ولكن الكره هتكون عند كريم بنزيما اللي بيتعامل بذكاء كبير جدا، اخذ المدافع في ظهره وحاول يرجع مع الكره علشان يسيطر عليها في الهواء، وبالفعل قدم لها
كتفه مش دراعه، قدم لها كتفه، وبالفعل هنا اخذ الكره في حوزته بشكل جيد جدا وحطها على يمينه في المساحه ولف جسمه واخذ المساحه المناسبه وسدد في الوقت المناسب علشان يسجل هدف حاسم جدا لريال مدريد. وهنا كانت المشكله الثالثه عند ريال مدريد من دون الكره، انه خامس رودريجيز وفينيسيوس جونيور مش بيقدموا الدعم الدفاعي الكافي لزملائهم. هنا على سبيل المثال لاعبي الريال كلهم متراجعين، الثمان لعيبه خلف الكره، ومطالب هنا في اللعبه دي انه جونيور يرجع يساند مارسيلو بصفه انه جونيور هو الجناح الايسر، فكان لابد من مسانده مارسيلو ويرجع للخلف. وبالفعل خامس رودريجيز بيقول له ارجع للخلف، وفي اللقطه دي لو رجعتوا للدقيقه 76 وجبتوها هتلاحظوا انه خامس رودريجيز اشار لجونيور بالعوده للخلف، ولكن جونيور كان بيتمشى وكان متكبر على انه يتقبل التعليمات من زميله، خصوصا انه خامس رودريجيز اقدم منه في ريال مدريد واكبر منه سنا، فكان لازم يسمع الكلام ويرجع للخلف ويلتزم الواجبات التكتيكيه، ولكن ده ما حصلش. وكان من حزن حظ ريال مدريد انه لاعب سوسيداد مرر في الجهه الثانيه وما استغلش المساحات المتواجده امام مارسيلو. هنا حالة تانية بتوضح نفس التقصير الدفاعي لفينيسيوس جونيور، انه ما كانش بيرجع يساند مع مارسيلو، ولذلك هنا هنشوف مهاجم ريال سوسيداد كان هيتعادل لفريقه ضد الريال في الدقيقة 94، يعني قبل ما المباراة تنتهي بدقيقتين كان يقدر يتعادل ريال سوسيداد، وهنا هيستقبل العرضية في ظهر مارسيلو اللي اتخلق في موقف 2 ضد 1، ولكن كان من حسن حظ كورتوا ان الكرة كانت خارج المرمى. لذلك لما نرجع لهدف ريال سوسيداد المحتسب في الدقيقة 84، فينيسيوس جونيور مش راجع يقدم الدعم الدفاعي لزملائه والمارسيلو. في الحالة دي كان لازم يرجع جونيور سريعا مع لاعب سوسيداد، ولكن هنا جونيور كان بيتمشى. ايضا هنا خامس رودريجيز مش لاعب ذكي من دون الكرة، لا هو بيضغط بشراسة ولا هو بيرجع مع زمايله علشان يغطي المساحات بجانب كاسميرو هنا على دايرة المنتصف. لذلك هنا هتكون في كرة مباشرة في المساحة دي وهيطلبها لاعب سوسيداد، وبعدها لما تكتمل اللعبة هيلعبها في المساحة الخالية هناك عند كارفاخال اللي معاهش حد بيسانده دفاعيا في الجهة اليمنى. وبالفعل اللعبة اكتملت بالهدف بعد ما حصل موقف 2 ضد 1. وبكده اكون وصلت لختام التحليل. في النهاية قبل ما تقفل الفيديو، لو هو عجبك وعلى الأقل تقدر المجهود، لأنه المباراة اتعملت على 62 صورة، فأقل حاجة ممكن تعملها وأشكرك جدا عليها إنك تعمل لايك للفيديو. لو أنت متابع جديد وأول مرة تشوفني فأنصحك بصورة كبيرة جدا إنك تعمل اشتراك للقناة، وإن شاء الله أكون عند حسن ظنك. وما تنساش تفعل الجرس علشان توصلك التحليلات أول بأول. كان معاك العبد الفقير أحمد سيد، دمتم في رعاية الله.